وما تنساوش ديروا الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. الصراحة الماكينة صدقات زوينة بزاف. نتمنى انكم ما تبخلوش علينا بشي commentaire زوين. من الاحسن الانسان يدير شي حاجة على يدو وكتكون غزاله طبيعيه، ولو قليل. تهلاو ليا فراسكم، وحتى نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد على قناتكم. باي باي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبروك عليكم هذا الشهر مع اقتراب رمضان. انا خديت هاد الماكينة هادي اللي كطحن التوابل وعندها بزاف ديال الاستعمالات، وبغيت نشاركها معكم ونجربها حتى هي. حقيقة انا بالنسبة للتوابل والعطريه كنبغيهم يكونوا على يدي، هادوك ديال الزنقة ولا الهريان ما كتعجبنيش كنكون مطحونه. بحال كامون كنشريه وكنغسلوه كنيبسو كنحمرو شوية وكنقيه. النافع، سكنجبر حتى هو كيبغي اللي كيكون مطحون كيكون غزال. عندي هنا القرفه وعندي زريعه الكتان حتى هي مسحتها مزيان ونقيتها وحمرتها. احسن حاجة ان الانسان يدير هذا الشيء على يدو. وخديت حتى الفلفله، نتوما كتشوفوا، خديت حتى الفلفله ومسحتها مزيان وحيدت ليها الجدر ديالها ودرتها في الفران تحمرت شوية، حتى هي غادي نطحنها. يعني احسن حاجة بنادم يدير هادشي على يدو، كيكون عارف راسو اش كيدير. اما داكشي ديال المحلات لا حول ولا قوة الا بالله. كل مرة شنو كنلقاو، هادشي اللي عطا الله. وتبعوا معايا الفيديو. الماكينة هي هذه، سميتها الضماي. هانتوما كتشوف، انا نفتحها معاكم. يعني كطحن كلشي، حتى القمح، الزراع، الابزار. انا عندي حتى الابزار، الخرقوم، كدير العقدة ديال اللوز، الخرقوم، اي حاجة مهم كطحنها. انا نجبدها نصورها معكم. هي هذه كيف كتشوفوا مسدودة، فهمتوا؟ عندها هاد السده كنقلبوها بحال هكا باش كتحل لينا، وهذه كذلك، وهذه عندها ثلاثة. من بعد كنشدوا الغطايه وكنحلوها بهذا الشكل. هانتوما كيقولك ضروري تكون بعيدة على الاطفال لان شوية مجهده وصعيبه. احسن فيها هاد، عاطين فيها هاد الغربال، هي هادي يعني المواس ديالها. شوفوا كي دايرين. الجهاز ديال التحكم باش نخدموها هي هادي على حسب السرعة. وعاطين معاها هاد الشويته هادي باش الانسان ملي يسالي يمسحها، وهذا باش تحل ال pièces ديالها. وهاد المواس اضافيين، يعني لا حفاو الاخرين تركبوا هادو من جديد. ودابا على بركة الله نبداو بالزنجبيل نجربو. نتوما ملي بغيتو تسدوها ضروري هاد المسمار اللي هنا يدخل مع هادي بحال هاد الشكل. من بعد كنشدو هادي وكنسدوها ضروري هكا. هادي ايضا هانتوما كتشوفوا، وهادي كذلك. دابا عاد كنديرو ال prise في الضو صافي كنشغلوها. هانتوما كتشوفوا مطحون وملين. دابا غادي نغربلو نتلاقاو من بعد. هانتوما ملي كيتغربل ضروري كيبقاو ديك الشعيرات ديال السكنجبر، من الاحسن يتغربل. ها هو السكنجبر ديالنا كدير الريحة واللون كيبقى في اللون ديالو الطبيعي. يلا تنساليو نطحنو معكم الكمون. نضيفو الكمون دابا. الكمون ديالنا كي داير. كلشي كطحنوه مزيان مزيان. هانتوما كيف لاحظتوا هاد l'appareil كتهبط بحال هذا الشكل. هانتوما تمسحوها مزيان غير بهاد الشيته باش ما يبقاش فيها حتى حاجة. باش نديرو قرفه ولا النافع. الفلفله الحمراء نخلوها حتى الاخر باش كتطلق اللون. نديرو دابا النافع وحبه الحلاوة. ملي كنت ما عرفت تحل كنحيد ال prise، ضروري كنحيد ال prise انا، كنحلهم هنا بنفس الطريقة، ندوروه شوية. ها هو النافع. دابا زريعه الكتان، هي زريعه الكتان، داكشي كطحنو مزيان. نديرو دابا القرفه. هي القرفه حتى هي مطحونه مزيان، خصها ضروري تتغربل. دابا غادي نديرو الفلفله التحميره ولا بابريكا، نطحنوها نتوما كتشوفوا ونتلاقاو من بعد. شوفوا ايوا شوفوا اللون ديالها تبارك الله غزال غزال. وانا بعد ما ساليت التوابل ديالي، شوفوا كيف كيجيو فنين. بالنسبة للبابريكا ولا التحميره، الا بغيتوها تجيكم ديك اللون مغلوق كديروها واحد شوية الزيت وكتخلطوها مزيان كيولي اللون ديالها مغلوق. هانتوما شوفوا الابزار كيف جا. انا الابزار ما طحنته من قبل، ما يمكنليش نصور كلشي. الخرقوم حتى هو شوف كي داير غزال اللوين. هانتوما ها هي الماكينة ديالنا. ومن تساليو من الطحانه ديالكم من الاحسن مسحوها مزيان بشي زيف ناشف، احسن ما تغسلوهاش باش ما توقع ليها والو. مسحوها بزويف ورجعوها للكرتونه ديالها ونحتفظوا بها حتى نحتاجوها مرة اخرى. وهذا الشيء اللي كان، ونتمنى هذا الشهر يدخل لكم بالصحة والسلامة والطول العمر يا ربي، والله يتقبل منا ومنكم القيام والصيام والاعمال الصالحة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.